شوفوا ما شاء الله، شو كل بنة، شو شو الله يبارك، شو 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 التفرميج الله يبارك، شو كل بنة، با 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 با. شوفوا البنة ما شاء الله، وصفة ما كنتش راح تندموا عليها. السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة حكيم فود. اليوم جبت لكم كراتان هايل وساهل وفي ساعة نخدموه. تبعوا معنا الوصفة ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنساوش ديروا لنا j'aime و partage وحفظوا الفيديو و commentaire شباب كيفكم. هاي تابعوا معنا الوصفة. لنا نحطوا السكالوب نتاعنا وجوج حبات نتاع ثوم وشوية رند ونقليوهم مع بعضهم كما راكم تشوفوا هكا، نقليوهم مليح. ومن بعد لهنا نجيو نحطوا لهم شوية ملح، نزيدوا لهم ثاني شوية نتاع فلفل اكحل، ما نديروش بزاف، شوية برك. لهنا زدت لها شوية نتاع كليل نتاع الجبل هذاك مرحي. من بعد لهنا نجيبوا البطاطا نتاعنا ونحطوها نقليوها في الزيت voilà كيف هكا. لهنا نقليو البطاطا نتاعنا، ما ننساوش ثاني نحركو مرة على مرة السكالوب نتاعنا. لهنا نجيو نخدمو sauce béchamel. sauce béchamel عادية، نحطو الزبدة نتاعنا، نزيدو لها شوية فرينه، نحركوها مليح، ومن بعد voilà نذوبو الزبدة نتاعنا. sauce béchamel معروفة كيما الناس الكل يديروها. نحطو الفرينة تاعنا نخلطوها، وديما الفرينة تاع sauce béchamel نحاولوا ديما شوية نحمصوها شوي، ما نخليوهاش هكاك كيما نقولوا نيه، نحمصوها شوي ومن بعد نزيدوا لها الحليب نتاعنا. voilà نحركو هكا. لهنا نزيدوا لها شوية ملح، مش بزاف، نزيدوا لها ثاني شوية فلفل اكحل voilà. هاي ça va هكا ال texture تاعها مليحة هكا، c'est bon هكا، تقليبه برك خفيفة هكا وصاي. لهنا البطاطا طابت معنا، نحيوها ونحطوها تستقطر في papier ولا الاخر voilà كيف هكا. هنا تحمرت معنا c'est bon شوية السكالوب اللي هنا. دركا نبداو نوجدو نحطو في هنا، نبداو نحطو ال sauce béchamel نتاعنا voilà. لازم تاع الطين، لازم نحب لازم تاع الطين هذا كيف هكا. نحطو الساع في الاول هكا، من بعد نحطو شوية نتاع البطاطا كيف هكا voilà. نكملو الكل كيف هكا، نفرشوه بالبطاطا مقلية. من بعد نوليو نحطو السكالوب اللي كنا قليناه شوي، هذا السكالوب اللي كنا قليناه شوية لهنا نديرو ثاني فرشه نتاع ال escalope voilà كيف هكا. كما راكم تشوفوا حاجة سهلة وبنينه ما شاء الله، مش حتى كما نقولوا مش مكلفة بزاف. bon هنا نجيبو شرايح نتاع الموتزاريلا، نحطو شوية شرايح نتاع الموتزاريلا هك. كل واحد وش يحب يدير، يحب يدير موتزاريلا gruyère، انت واش متوفر عندك، حتى دير حتى نتاع المثلثات هذوك عادي normal، انت واش متوفر عندك في الدار. نكملو كل الموتزاريلا ها كيف هكا، شوفوا ما شاء الله. من بعد كل كي يدخل ال four ويذوب يعطينا بنه مش normal. من بعد نزيدو لها شوية صوص من فوق كيما راكم تشوفوا هكا. ومن بعد لهنا نجيو نحطو لها فروماج هكا من الفوق، المهم نشخشخوها مليح بال fromage voilà، مش من بعد ندخلوها ال four تعطينا منظر مليح خلاص. من بعد كملنا حطينا لهم، نجيو لهنا ونغلفوهم مليح، نحطوهم في بلاطو وندخلوهم لل four كما راكم تشوفوا هنا. غلفناهم وندخلوهم لل four. شوف هذيك البنه، شوف ما شاء الله.